السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي في الله. النهارده بقى يا حبايب قلبي جايبه لكم طريقة تفريز الملوخية. اول حاجة انا جبتها وقرطفتها وغسلتها حلو مرة واتنين وتلاتة ونزلت منها طينة خالص. ونزلت منها يعني حطيتها كل شوية في طبق وافضيها في المصفى وارجع احطها في الطبق تاني واغسلها 3 4 مرات على الحوار لغاية لما نزلت الطينة منها خالص. وسبتها بقى وحطيتها هي في المصفى اهي يا حبايب قلبي بقى لها ساعتين. يلا بقى ايه وسبتها تنشف خالص بس ايه مش قوي ما نشفتهاش قوي قوي ولا إيه يعني فيها ميه يعني لازم تبقى منديها حاجات بسيطه قوي ومش كتير عشان ما تعملش منك تعري. يلا نشوف يا حبايب قلبي اول حاجه هنعملها اللي احنا هنخرط الملوخيه واوريكم التكايه اللي احنا هنفرز بيها الملوخيه يا حبايب قلبي خليكم معايا. كده بقى يا حبايب قلبي بعد ما حطيناها في الصينيه بتاعتنا هي دي كانت كيلو الا ربع ملوخيه دول كانوا عند الفلاح يعني. فجبتهم منها كلهم كده ماشي يا حبايب قلبي. فهنبتدي بقى ان احنا نخرطها فطبعا انا مش عايزه اطول عليكم الفيديو ومش عايزه اضايقكم كمان في التخريط بتاعها هوريكم انتوا طبعا عارفين التخريط بيبقى ازاي طبعا. ماشي يا حبايب قلبي اهوت. ماشي هنعمل كده لغايه لما هنخليها تتعمل خالص خليكم معايا واحده واحده نوريكم واحده واحده كده عشان ما اطولش عليكم الفيديو حبايب قلبي. متنسوش بالله عليكم في اللايك والشير وسبسكرايب يا حبايب قلبي. كده بقى يا حبايب قلبي شايفين الكيلو اللي ربع بقوا عاملين ازاي حبه صغيرين ازاي. يلا الحمد لله. يلا نشوف مع بعض بقى يا حبايب قلبي هنعملها ازاي. في ناس بتسويها خالص التسويه الكامله بتحطها في كيس بتطلعها من الفريزر تسخنها بس. لكن انا عن نفسي انا يعني خدت الطريقه دي من والدتي. عايزه تعمليها بميه ماشي عايزه تعمليها بشوربه ماشي انا عن نفسي عندي شوربه. فهجيب كوبايه كده صغيره بتاع ربع كوبايه هوريكم كل حاجه خليكم معايا. كده يا حبايب قلبي هجيب شعرة كربوناتو اهي. شايفين يا حبايبي اهو. هنزل عليها كده ماشي. وهنجيب معلقه سكر. اولا الكربوناتو معلقه السكر اصلا بتحفظها متخليهاش تسود هي والكربوناتو. مش قادره اقول لكم على جمالها اعملوها بنفس الطريقه ديت وطلعوها سووها كأنك لسه جايباها حالا مش محطوطه في الفريزر. ماشي يا حبايب قلبي وهنزل بقى شايفين كده وهنزل عليها بحبه الشوربه اهو. بسم الله الرحمن الرحيم وهنقلبها جامد في بعض اهي. معلقه السكر بتحفظها ومعلقه الكربوناتو ما تخليهاش تسود. ماشي يا حبايب قلبي عايزه تحط لها ميه حط لها عايزه تحط لها شوربه حط لها ماشي اهي اهو. هننزل عليها حبه كمان اهو بس. شايفين اهي فكت من بعض اهي. بس كده يا حبايب قلبي اوريها لكم بقى احنا بنحطهم في الاكياس خليكم معايا. هننزل كده يا حبايب قلبي دول اكيد هيبقوا على كيسين على مرتين يعني. بسم الله الرحمن الرحيم مش كلها كده اهي. هاخد النص التاني في الكيس التاني يا حبايبي. بسم الله شايفين عامله ازاي. ادي التاني اهو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا حبايب قلبي طبعا مش هنسيب حاجه في الحله. هننزل كله كده. اعملوها بنفس الطريقه ديت عايزين تسووها وتشيلوها في الفريزر برضو كله شغال يعني. انا عن نفسي على طول بعملها كده واروح مطلعاها ومسوياها ان شاء الله لما اطلعها اوريها لكم حبايب قلبي انا عملتها ازاي. ماشي اهي كده اهو يا حبايب قلبي ادي كيس وادي كيس كده اهو يا حبايبي. هنطلع الهوا خالص بصوا على قد ما نقدر نطلع الهوا كله كده اهي. ماشي انا مش عارفه الصوره واضحه ولا لا. تقفلي الكيس كده اهو. شايفين يا حبايب قلبي اهو. هتطلعيها بقى
هي هتتعمل مره واحده. وادي الكيس التاني برضو اهو. بسم الله. تفضلي تطلعي الهوا كده منه خالص، وتروحي برمه الكيس مره واحده كده، وتروحي ايه ربطه واحده وتسيبيه. ادي التاني وهي حبايب قلبي شايفين عملنا منه كيسين الكيلو الا ربع. ممكن عادي يعني على حسب، ممكن تعمليها على كيس واحد على حسب الايه انت عندك ايه في البيت يعني. فاهم؟ انا عن نفسي انا وجوزي بس اللي بنعملها، فبعملها ايه هي حبايب قلبي. ماشي حبايب قلبي، ويا رب تكون بس الطريقه سهله وبسيطه وما كنتش طولت عليكم الفيديو. وبالله عليكم اعملوها بنفس الطريقه كده وقولوا لي في الكومنتات. وما تنسوناش في اللايك والشير وسبسكرايب، وما تنسوش تدعموني وما تنسوش تدعوا لي يا حبايب قلبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبايبي في الله.